Revanche, revanche. احنا ما نربحوا سبعة دربيات ونخسروا دربي، ديما تحت عنا revanche. الله غالب، هذاك احكام، هذاك اقدار نتاع joueur يلعب في الترجي. ما عندكش بالحق، الجمعية الوحيدة اللي ما عندكش الحق في خساره. اليوم ال pression اللي موجودة علينا احنا ظهر لي pression fois trois. ما مشيناش super coupe، super coupe d'Afrique. ال foot خاسرين deux matchs، فيهم derby foot وفيهم ماتش البارح مع الاهلي، واحنا خاسرين اخر derby. Donc تخيل انت ال pression اللي عندنا وتصور انت ال mental اللي هابطين بيه، بالرسمي mental de fer. اللهم صلي على النبي. اليوم العاصمة تحت السيطره، العاصمة حمراء وصفراء. لاني باش نحكي tactique، لا tactique لا تكنيك لا حتى شيء. فما رجال، فما قرحه، فما رجله، فما رجال وقت حكت الركايب، وجمهور الترجي مستحق فرحه. واليوم الفرح هذايا هو اللي بالحق مش كذبه، فرح الشيخه، فرح الشيخه وفرح الجو وفرح المحضور الكل. خويا الحمد لله نعرفوا كيفاش نفرحوا جمهورنا وقتاش نفرحوا جمهورنا. وقت اللي حاجتهم بالفرحه هديناها لهم. ان شاء الله يا ربي ديما وقت يستحقوا فرحه فما فرع ال hand ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي نشوفوا بقية الفروع الاخرى، ان شاء الله نشوفوا ال foot زاد يرجعوا ان شاء الله لل top forme ان شاء الله. بالضبط، كلمة لاصحابك ال section تاع ال foot. والله ان شاء الله ربي معاهم خويا، نحن ديما عائلة واحده، اللي يتيحوا نهزوه، ما نسلموش في بعضنا، ما نسيبوش بعضنا. اليوم ال foot في passage مش باهي برشا. ان شاء الله نكونوا احنا اليوم رجعنا الفرحة لل public نتاعنا، الناس اللي من ديارها، الناس اللي بالحق تستنى في فرحه. اليوم شفتوا عندكم رجال وعندكم ناس بالرسمي كي تدخل مش تاكل الباركيه، بالرسمي تنجم تسيب، يخلي دمه، يخلي ساقيه، يخلي بدنه في ال terrain وما هيش مزية. اعطتنا برشا l'Espérance اليوم. هذه اقل حاجة نجموا نرجعوها اليوم في الوضع الموجودة فيه اليوم l'Espérance. تشوف سبحان الله هازين deux titres اول triplé اول العام، coupe عمناول و doublé، والوضع مش هو. ان شاء الله الفروع الكل، ان شاء الله الجمعيات الكل كيف نحن هكا يتعداو passage à vide.